سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله تلقاكم la vidéo تاعي كامل مهنيين وبصحه جيدة. جولتنا اليوم في marché ساحة شهداء قدام مسجد كتشاوة. اليوم الجولة البنات خفيفة هكذا باش تشوفوا les modèles مع الاسعار واش راهو يتباع في ال marché. قبل ما نبداو جولتنا ما ننساوش نصلوا على الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. البنات بديت لكم بهاد الطابله، هادو les modèles 80,000. Les baskets كاين ب180، كاين ب200، كاين بزاف اللي طلبوا مني نصور لكم طابليات. Les sacs à dos ما لقيتش طوابل تاعهم، ما كاش، مازال ما حطوش. والطابليات صورت لكم شوية les modèles. كاين هاد الموديل تاع صنادل 150 وهاد الموديل 180. البنات ما تنسوش دعمي ب j'aime la vidéo. اللي اول مرة تلتحق بالقناة ما عليها غير تضغط على الزر الاحمر الاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. وباش نصور لكم في الزنيقه تاع زوج عيون البنات، كانوا la police تماك ما خلوهمش يسطالو، يعني كانت الحالة فارغة، كان غير هاد ال marché اللي طريق جامع كتشاوه. كيما راكم تشوفوا هذا الطابله يبيع الصلايات، يبيع les coffrets كيما هكذا 300,000، سجادة مع المصحف، طقم الصلاة. هاد الطابله البنات يبيعوا فيها les châles، هادو 20,000، وكاين كامل les couleurs كيما راكم تشوفوا. كاين ب20 وكاين ب10,000. هادو 20,000، هادو تاني 20,000 كيما راكم تشوفوا، يعني les couleurs فيهم. وهادو 10,000. هنا تقلبوا راح تلقاو les modèles شابين. 10,000 الشال هنايا البنات. كما راكم تشوفوا هنا يدي راهي معمره brillant، شريت واحد القماش فيه ال brillant طلق لي على يدي شوية. هاد الطابله البنات كاين ب120 هادو اللي فيهم ال cordon، وكاين ب100,000 simple. هامليك. وهنايا 50,000. هادو تاني 50,000. فيهم les couleurs و les motifs. كاين هاد الطابله تاع الماعن كما راكم تشوفوا تاع البلاستيك، يبيع كلش تقريبا البلاستيك، منظمات، سلل، باسينات صغار. وكاين هاد الطابله تاع البيجامات كما راكم تشوفوا، كاين ب60، ب80، كاين ب120، كاين pantacourt، كاين شورت. انتوما واش حبيتو. هادو 60,000. الطابليات هادو البنات كما راكم تشوفوا، كاين ال blanc وال bleu وال rose، كاين ب60 وكاين ب70. وهنا الطابله هذه فيها يعني les moules silicone، طوابع، واش تحتاجوا لوازم الحلويات. راني هنا البنات كما راكم تشوفوا يبيعوا الرشته، يبيعوا هادو مال الحلويات هادو. كاينه هاد الطابله تاع الجبب، كاين هاد les modèles 120,000، وكاين الجبب تاع الكبارات تاني تاع نساء كبار، يعني هادوما 120، وكاين هادوما 100,000. البنات هادي الطابله اللي بزاف عجبتني كما راكم تشوفوا، هاد les modèles اللي فيها هادوما مخدومين ما شاء الله، وكاين بزاف les modèles تقدروا تستعملوهم cabas، تستعملوهم sac، تستعملوهم كيما حبيتو، كامل 50,000. فيهم بزاف les motifs. وهاد الطابله تاني فيها هاد les shorts هادوما 25,000 la pièce. القماش تاعهم البنات شغل القماش تاع الكوفرتات، يعني خشان. كامل 25,000. وتقلبوا تلقاو بزاف les motifs، les couleurs كيما راكم تشوفوا. هامليك وكاين تاع الصغارات وكاين اللي كبار شوية، يعني تاع بنات كاين تلقاو كيما هاد الموديل صغير بزاف كيما راكم تشوفوا، هكذا طفله في عمرها 5 سنين 6 سنين. وهذه طابله تاع طبليات ال blanc كاين ب50 وكاين ب60، ال bleu 60 وال rose تاني 60,000. ان شاء الله البنات نعاود نولي نلقى les sacs à dos، راح نصور لكم les modèles ب les prix bien sûr. كما راكم تشوفوا هنا les modèles باش يبانوا مليح، يعني بزاف شابين. كاين حتى تاع تحضيري، كاين هذا الموديل شانيل ما شاء الله. هنا هذه طابلة تاع الحلويات. هنا رانا في زنيقة العرايس البنات. نروحوا لهاد الطابله تاع les pyjamas. البنات اللي لحقت لهنا مازال ما دارتش j'aime، ما عليها غير تضغط على زر الاعجاب. هاد الموديل 80 اللي كنتو تشوفوا فيه، وهذا 120. هذه يعني بزاف شابه، même la qualité تاع القماش شباب. هاد الموديل 120,000. بالك راكو لاحظتوا البنات، يعني حتى المشاهدة راهي ناقصه بزاف، يعني اللي تتفرج تخرج ما ديرش j'aime la vidéo، هكذا la vidéo ما تلحقش الكامل المشتركين والمشتركات، يعني وما تطلعش المشاهدة تاعها. راني نتعب كما راكم تشوفوا، لكن التفاعل راه قليل بزاف. نروحوا لهاد الطابله البنات. شوفوا هادو les babouches بزاف شابين، كاين وقيله 8 الوان، ولا كاين ال rouge ال bleu، يعني بزاف الوان فيها ال vert. وكاين هادو الصغار تاع البنات صغار 80، وهادو تاع الكبار 100,000 كيما راكم تشوفوا. ال bleu ال vert ال rouge ال noir، كاين ال doré. وهاد الموديل تاني 100,000، يتلبسوا مع الكراكو، يتلبسوا يعني كل وحده واش تحب تلبسهم. كاين تقدر تلبسهم مع قفطان هكذا، مع جبه، مع كيما تحبوا. كاين هاد الجبب هادوما 150 140. وهادو البنات كيما راكم تشوفوا يعني فيهم les grandes tailles، كاين حتى les modèles تاع 120,000. راح نخلي لكم البنات صفحتي تاع الانستغرام وتاع الفيسبوك، وحتى المجموعة الخاصة بالفيسبوك، ال groupe الخاص بالقناة تاني، نخلي لكم كلش في صندوق الوصف. كاين بزاف اللي جوني تعليقات يقولوا لي احلام الا عندك انستغرام، يعني ننسى ما نحط لكمش le lien الرابط، راح نخلي لكم كلش في صندوق الوصف. كما راكم تشوفوا هذه الطابله اللي بزاف عجبوني les modèles تاعها، les pyjamas كاين ب80، كاين ب130، كما هادو ساتان 80، كاين ب120، 50,000 بالشورت، يعني بزاف les modèles شابين ما شاء الله. نتوما كل وحده و le goût تاعها، كل وحده واش تحب تخير. كاين هادو 50,000 وكل وحده ومقدورها bien sûr. هادو 50,000. كاين هادو من الصابوات البنات. هنا رانا خرجنا، عاود تهبطت وخرجت، راني قدام مسجد كتشاوه، خرجت من هذيك الطلعة. هادو ما les sabots زاغا 100,000. كانت هذه هي الجولة تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله ما تبخلونيش ب j'aime la vidéo كدعم صغير منكم البنات. القناة يعني ما فيهاش كامل تفاعل، كل يوم راني نتعب ونجيب لكم جديد. اللي طلبوا مني محلات في دويره، يعني حتى ورحت لدويره وبعيدة عليا بزاف ورحت لدويره، لكن يعني التفاعل كان قليل بزاف بزاف. المهم راني دائما نحاول نلبي الطلبات تاعكم. نتلاقاو في جولة أخرى إن شاء الله، ونتلاقاو في ساعة الخير.